ابو صيفي، الف رحمه على روح ابوك. والله كل زين، الحمد لله. انجاز يعني ما له مثيل على مدى ال 20 سنة اللي احنا عايشين. خدمتك ايش قد؟ والله احنا مدنيين، يعني مو ايش قد يعني شغلك؟ كم سنة صار؟ تقريبا من 2007 احنا متخرجين. اول مرة تشتغل في هيك مشروع، مو؟ ايوه، فرحانين والله كنا. مواصفات شغله. الا رقم واحد، واحنا هاي قلت لك هاي على مدى ال 20 سنه، والبركة بيك. حبيبي. الله يبارك فيك ويحفظك لنا. ابن شياع العلم، رافع اسم العراق، الله يحفظك ويوفقك ويستر عليك، ورحمة الله على والديك على هاي المشاريع. أنا من مواطن عراقي لعيونك، ربي يوفقك وإن شاء الله. هذول الابطال. الله يوفقك، والنعم والنعم، أكيد الكادر. بعد 2:30 وقاعد يشتغلون. والنعم منكم، الله يوفقكم ويسر عليكم. الوزراء. الله يوفقكم. الله يبارك. تحياتنا من نقابة الفنانين الموسيقيين لعيونك. الله يسلمك. الله يسلمك. اوه والله، شنو هالجمال هذا؟ الله يحفظها.